ها واحد السلام عليكم، مرحبا والف مرحبا بالمتتبعين والمشاهدين الكرام. ايوا شوفوا معايا الفنانة نجاة عتابو، اييه الفنانة الشعبية والمحبوبه كتحتفل بعيد ميلادها. الله اعلم شحال من رقم اولا شحال من نمره، المهم لا يعطيها صحيحتها ويعطيها طول العمر والعقبه ل100 عام. ايوا انتم كتشوفوا السعادة اللي باينة على وجهها هي والابنه ديالها، ما شاء الله منورين. حطت نجاة عتابو في مواقع التواصل الاجتماعي هاد التصاور وكتقول للمتتبعين ديالها انا محتفله بعيد ميلادي مع وليداتي في داري، الله يخليهم ليها. وراكم تشوفوا الغلاء ديال الاسعار، البصله فين واصله والبطاطا فين واصله ومطيشه فين واصله. ولكن الناس اللي لاباس عليهم ما مسوقينش لهذا الشيء، راهم كيحتفلوا وسهرانين ومقصرين مع بعضياتهم. ايوا حسن عوان المسكين اللي جات فيه هادشي اللي نقول لكم، حسن عوان اللي كلاها. اما هما راه عندهم الفلوس كاع ما مسوقينش وما حاسينش بالمسكين. الله يكون لينا في العوان كاملين. المهم حنا ما حسدناهمش، الله يزيدهم والله يعطينا حتى حنا حقنا، ولكن حنا كنغوتو ونتشكاو من الغلاء ديال الاسعار وهما ما على بالهمش. عيد الميلاد فوقته، اي مناسبة عندهم فوقتها، حنا كنأجلو حتى كتخلط مناسبة على مناسبة، ها هي حتى كيتجمعوا قريب نبقاو نخليو الختانه حتى للزواج، ما نختنو الدري تيبغي يتزوج يدير حجه وزيارة، منها ختانه ومنها زواج، جوج زعما جوج في واحد، جوج مناسبات. يا والله يدير تا ود الخير والله يهديهم، الله يهدي هاد الحكومة ينقصوا علينا في هاد الغلاء. وما هاد الشيء راه ما تيفرحش، هاد الشيء ما تيبشرش بالخير. ايوا خليت لكم الراحة وما تنساوليش داك ال like، خبطوه ليا الله يستر عليكم.